والسهم بالعين ويلادي يا حسين يا زلم يا زلم كفيلك راح ما يضيعينا شايد ونبي سارة والسف بيمينا نهر العزق ويوصل لكن يا حسين بو فضل ترى وافي وانت تعرفينا طب النهر يا زينب شال الماي بيده ودي برد قلبه والذكر عضيده قال الماي بعد احسن والله ما اريده لو نشرب والايتام بالحاله شديده حاف النهر يا زينب بدم امتلي قصده يرجع الخيمات بالايتام لكن حاطت العدوان قطعه ومنها نزل صابه سهم في عينه وصابه متودعي منه رجع الضرغام يبقى ساكنه تشوفه وتشوفه الايتام المستخلف يا الله ومشي رعانا هذا من بعد عباس بتروح النشام قطع وجفنا يا زينب حسافه قطع وجفنا يا زينب حسافه.